כולנו מאמינים שיש לנו את החירות לבחור למי להינשא, אך בישראל 2013 לא רק שאין ביכולתנו לבחור בשותף לחיים שאינו בן דתנו, אלא יתרה מזאת, גם סוג החתונה כבר נקבע בעבורנו. גזירה זו אינה נחלתם של בני הדת היהודית בלבד. המצב חמור עוד יותר בחברה הערבית, בה קיים חיכוך יומיומי בין מוסלמים, דרוזים ונוצרים. אני קררת אתזווג זווג מדני לאנו אנה וזווגי מש מן נפס הדין, وبالتالي عشان كنا نقدر نتزوج كان او الامكانيات او انه حدا يغير دين او انه نتزوج زواج مدني فاخترنا انه نتزوج زواج مدني مش انه واحد منا يتنازل عن دينه يعني يغير دين ما تقبلهوش كثير يعني احنا عندنا بعدنا بالنسبه للمجتمع وللعائلات وللكل انه الزواج المعترف فيه هو او الكليل بالكنيسه او الزواج الشرعي على عن طريق شيخ او قاضي شرعي او بعرف ايش بسموه فانه قضيت انك تيجي تتزوج زواج مدني هذا يعني بالنسبه للناس هذا هاي ورقه هاي مش زواج هاي مش عقد زواج ديون بنوسه نسوين اזרخيين ونسوي تعروبت بخبره عربيه نارخ بشبوع شعار بخيفا شام نسوا لعمود على مركبوت العنيان كل مؤسسه الزواج وطقوس الزواج وتسجيل الزواج هو خاضع بس للطوائف الدينيه هذا بقول انه في كثير ناس ان كان ما بدهنش يروحوا هناك لانهم علمانيين او ناس اللي في انا عارفه تساؤل حول الدين تبعهم في شيء مش كتار هم بس مرات ممكن يكون في هيك حاله او ناس اللي ما بيقدروا اللي الدين ما بيسمح لهم يتزوجوا زي الزواج المختلط المعنى انهم ما بيقدروش يتجوزوا هنا باسرائيل وساعتها الامكانيات الموجوده امامهم انه يطلعوا بريت البلاد يتزوجوا بريت البلاد زي قبرص على سبيل المثال اللي هي واحده من الدول اللي كثير بروحوا عليها בתזווג הונאקה וביג'ו הון על ישראל בסجل الزواج. גם לאהבה יש מי ששם לנו גבולות, אבל גם אותם אפשר לפרוץ.